تريدني اسولف لك قصة شلون خطفوني الميليشيات؟ ها؟ فوتوني ببيت مجتمع، صعدوني فلقه، كتل من هذا على الكتالوج، وراها نزلوني دقوا بسامير. ايه؟ بسمار هنا، دقوا هاي ايدي بالحائط، وبسمار هنا، دقوا ايدي الثانية بالحائط. جابوا هاي الكتر مال النجارين شايفه؟ شلعوا اظافيري، مو يشلع ظفري افقد اتخربط، يقعدوني يرجع يشلع الثاني. لزم وجهي ضربها بكتر، هاي واحد قستي ضربها بكتر منا لهنا، يريد يشيل الجلد مال وجهي كله يصلخه. يعني عجيب. ايش بيه هذا؟ ما مو منتسب انا وما اشتغل ويا الامريكان. صعدوني بالسيارة طلعوني خارج المنطقة مالتنا على منطقة ماني ما اريد احكي بالطائفيه، دبون بغير منطقة على مود شنو وين؟ بين ياي كتلني. والله فشلون وين خلوني بذيك المنطقة ضربوني 3 طلقات. ضربك براسك قال مات. اي براسي قال لك هذا ما مات. وجو فعلا هم ذولاك اهل المنطقة وعرفوا بي شيعة اني. يدرون بي؟ وشالوني وودوني للمستشفى. ها؟